السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نديرو السؤال السادس والسابع اللي بقى لنا في الداله اللي درنا في الاجزاء اللي قبل. دابا هنايا عطاونا في السؤال 6 ديتيرميني تي ايكواسيون طونجونت دو سي دو اف او بوين زيرو. ردوا البال مزيان، بغاو دابا اننا نلقاو تي اللي هي معادله المماس ديال الداله سي دو اف. هاد السؤال هذا دائما التلاميذ تيهربوا منه وتنقضوه. هاد السؤال هذا مهم بزاف، محتاجينه باش نرسموا حتى الداله، يعني محتاجينه بزاف. دونك هنايا باش نلقاو هاد ليكواسيون طونجونت شنو غادي نديرو؟ باش نلقاو ليكواسيون طونجونت عندنا واحد القاعده دائما تنطبقوها فاش يطلبوا لنا ليكواسيون طونجونت. ليكواسيون طونجونت اللي هي تنكتبوا لها y كي ايغالا اف بريم دو ا، غادي نكتبها لكم اون جينيرال مضروبه في x موان ا زائد اف دو ا. دابا مثلا جاو عطاونا في التمرين قالوا لنا طلبوا لينا قالوا لنا عطيونا ليكواسيون طونجونت في البوين ا. تنجيو تنكتبوا هذا الفورمول هذا، نمشيو نعوضوا اف بريم في الا ونعوضوا اف دو ا ونلقاوها تو سامبلومون. ما كاينش شي حاجه صعيبه. دونك حتى هنايا غنحاولوا نديروا نفس الشكل. قالوا لنا حنا هنايا في البوين زيرو، دونك شنو غادي نكتبوا؟ ليكواسيون طونجونت ديالنا غنعوضوا y ايغالا اف بريم دو زيرو x ناقص زيرو زائد اف دو زيرو. شنو بقى لنا؟ غادي نحسبوا اف بريم دو زيرو، غنحسبوا اف دو زيرو. شنو كانت خرجت لنا اف بريم دو زيرو؟ خرجت لنا اف بريم دو زيرو هي اكسبونونسيال. غادي نحسبها معكم هنايا، هي اكسبونونسيال اكس. دونك غنكتب اكسبونونسيال زيرو زائد جوج مضروبه في زيرو زائد جوج مقسومه على جوج اكسبونونسيال زيرو اللي غادي تساوي لنا هذه واحد زائد جوج في زيرو زيرو ثلاثة، هي ثلاثة على جوج في واحد هي جوج اف بريم دو زيرو. دائما اي حاجه اس زيرو تعطيني واحد، على داكشي هذا عطاني واحد، هذا مشى زيرو بقات ثلاثة على جوج. دونك هذه هي ثلاثة على جوج، بقات لنا اف دو زيرو. غنمشيو نحسبوا اف دو زيرو، غادي نحسبوها في الداله ديالنا. دونك هنايا غنكتبوا لهم اون اف بريم دو زيرو هي ثلاثة على جوج، اف دو زيرو شنو هي؟ غنشوفوا الداله ديالنا. الداله ديالنا هي واحد على جوج اكس، يعني واحد على جوج في زيرو زائد واحد زائد زيرو على اكسبونونسيال زيرو. شنو غادي تعطينا؟ واحد على جوج في زيرو هي زيرو زائد واحد زائد زيرو، دونك غتعطينا واحد. شنو غادي يبقى لنا دابا؟ خاصنا نديرو غادي نجيو غادي نكتبو نعوضو. دونك الايكواسيون طونجونتيال ديالنا ايغال y ايغال اف بريم دو زيرو. هادي شحال لقيناها؟ كنا لقيناها هي 3 على جوج، نكتبو 3 على جوج هنايا. عامل اكس ناقص زيرو، دونك اكس ناقص زيرو غيعطيني هو اكس زائد اف دو زيرو. اف دو زيرو شنو هي واحد. دونك ليكواسيون طونجونتيال في البوين زيرو هي هادي، هكا غنكتبو لهم سي ليكواسيون تي اون زيرو في البوين زيرو. دونك حنا لقيناها. غادي ندوزو للكيستيون 7. كيستيون 7 طلبوا منا نبينو مونطري كو اف سكوند دو اكس ايغال اكس موان. طلبوا لنا نبينو بان اف سكوند دو اكس هي اكس موان 2 سور اكسبونونسيال اكس كيل كو سوا اكس تنتمي لنا لاغ. هادشي اللي طلبوا لنا اي دوني، وطلبوا لنا نعطيوهم لو بوين دانفليكسيون. دونك طلبوا لنا نعطيوهم نقطه الانعطاف ونحسبوا اف سكوند. دونك باش نحسبوا اف سكوند غادي نحسبوها عادي. شنو عندنا اف بريم دو اكس ايغال كوا، كنا لقيناها قبل. ترجعوا للاجزاء اللي قبل تلقاو هادشي كامل. لقينا بان اف بريم تتساوي لنا اكسبونونسيال اكس، باردون هنا راه عندنا ناقص ولكن ما غتبدل والو، ناقص جوج اكس زائد جوج مقسومه على جوج اكسبونونسيال اكس. كيف ما فكرتكم ديك المره عطيت لكم تذكير بهاد القاعده ديال اف على جي بريم، لحقاش هذا بحال اللي عندي اف على جي. ردوا البال مزيان لهاد الشيء، هي اف بريم جي ناقص اف جي بريم على جي او كاري. دونك غادي نجيو نطبقوها هنا، غنديرو غير تطبيق، نطبقوا هاد القاعده بحال اللي عندي اف على جي، بحال اللي عندي داله على داله، بغيت ندير لهم الاشتقاق. دونك شنو غادي تعطينا؟ اف هي هذه غنديروا لها بريم
مضروبه في جي هي جوج اكسبونونسيال اكس ناقص، ردوا البال الاشارات، اكسبونونسيال اكس ناقص جوج اكس زائد جوج مضروبه في جوج اكسبونونسيال اكس. هادشي مقسوم على جوج اكسبونونسيال اكس الكل او كاري. دونك هادي شنو غادي تساوي لنا؟ الا درنا لهادي بريم اكسبونونسيال اكس بريم تيبقى هو اكسبونونسيال اكس. غادي ندير لكم في صندوق الوصف كل ما خصك تعرفوا على الداله الاكسبونونسيال كندرسوه في واحد الفيديو. جوج اكس بريم غتعطيني هي جوج مضروبه في جوج اكسبونونسيال اكس ناقص، هادي غتبقى كيف ما هي، وهادي تدير هنا ما درتش البريم جي بريم، نردوا البال لهادي غتبقى لنا حتى هي جوج اكسبونونسيال اكس ما غاديش تبدل. دونك الا رديتو البال هنايا شنو غادي تعطينا؟ ها نتوما سمحوا لي باردون نكمل، جوج على جوج اكسبونونسيال اكس الكل او كاري. الا رديتو البال هنا شنو غادي تعطينا؟ هنا عندنا جوج اكسبونونسيال اكس وهنا عندنا جوج اكسبونونسيال اكس، وهنايا شنو عندنا؟ هنا حتى هنا عندنا جوج اكسبونونسيال اكس ولكن او كاري. دونك بحال اللي راها جوج مرات غادي نحيدو جوج اكسبونونسيال اكس مع جوج اكسبونونسيال اكس ومع جوج اكسبونونسيال اكس هنايا، لحقاش الا رديتو البال هذا حد وهذا حد وهذا عندنا في المقام. اذا هذا الحد فيه جوج اكسبونونسيال اكس وهذا فيه جوج اكسبونونسيال اكس وهذا فيه جوج اكسبونونسيال اكس او كاري. دونك يقدروا يمشيو كاملين. شنو غادي تعطينا؟ غادي نكتبو هنايا، غتعطينا هنايا اكسبونونسيال اكس ناقص جوج ناقص، غتعطينا هنايا اكسبونونسيال اكس ناقص جوج اكس زائد جوج، وهنا لتحت تعطينا جوج اكسبونونسيال اكس. دونك غادي نحاولوا دابا نكملوا، ناخذ ورقه واحده اخرى باش نكمل. دونك هذه شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا اف سكوند، باردون نكتب لكم هنايا اف سكوند باش ما تختلفوش، هذه راه اف بريم وهذه راه اف سكوند. صافي هنا درت الشقاق الثاني. اف سكوند دو اكس شنو غادي تعطينا؟ دونك الا رديتو البال هنايا ها نتوما هنا غادي نجي وغادي نحيد الاقواس. دونك ها نتوما غنحيد الاقواس. شنو غادي يعطيني الا حيدت الاقواس؟ غتعطيني اكسبونونسيال اكس ناقص جوج ناقص اكسبونونسيال اكس زائد جوج اكس ناقص جوج. علاش هنا زائد جوج اكس وعلاش هنا ناقص جوج؟ لحقاش الناقص الا حيدت الاقواس يدخل يبدل الاشارات دهاد الشيء كامل على جوج اكسبونونسيال اكس. دونك هنايا الا رديتو البال هادو متقابلان غادي يمشيو، ناقص جوج مع ناقص جوج غتعطيني هنا ناقص 4، وهنا شنو غتبقى لي؟ جوج اكس. ها هي مقسومه على جوج اكسبونونسيال اكس. نديروا واحد القضيه اخرى، هما شنو بغاونا نبينوا؟ شنو قالوا لنا مونطري كو اف سكوند هي اكس ناقص جوج على اكسبونونسيال اكس. ديما فاش يقولوا لكم مونطري كو رجعوا شوفوا شنو بغاوكم تبينوا لهم. دونك ديما خصنا نرجعوا لهنا باش نعرفوا راسنا واش نخليوها هكا ولا نزيدو نديفلوبي ولا شنو نديروا. دونك هنايا غادي نعملوا بجوج. علاش؟ لحقاش هنا تنردوا البال بان ما كايناش جوج اكس. دونك غنعملوا بجوج تبقى لنا اكس ناقص جوج. هنايا حيدنا هنا جوج حيدنا هنا جوج، وهنا عندنا جوج اكسبونونسيال اكس. دونك هنا جوج غتمشي لنا مع جوج، شنو غتبقى لنا؟ اكس ناقص جوج على اكسبونونسيال اكس. هذه هي اف سكوند دو اكس. دونك هذا هو المطلوب منا. نجيو دابا شنو قالوا لنا؟ اي دوني لو بوين دانفليكسيون. دونك باردون الا بغينا هنايا نعطيو البوين دانفليكسيون شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو خصنا ضروري نعرفوا ندرسوا الاشاره ديال هادي كيف ما لو طابلو دو فارياسيون تندرسوا الاشاره د اف بريم. حتى هنايا خصنا نديروا لو طابلو يعني ديال لانفليكسيون. دونك الطابل ديال التقعر خصنا نصايبوه. دونك شنو غادي نقولوا؟ لو سيني دو اف سكوند دو اكس اي لو سيني شنو هو؟ اشاره اف سكوند. شكون هي؟ هي اشاره اكس ناقص جوج. علاش هي اشاره اكس ناقص جوج؟ غتقولوا لي علاش؟ نقول لكم لحقاش هذه خصها تكون اكبر قطعا من الزيرو. اشاره اف سكوند دو اكس هي اشاره هذا البسط، لحقاش المقام راه موجب يعني بقى لنا غير البسط خصنا ندرسوا الاشاره ديالو. اي لو سيني دو اكس ناقص جوج. دونك نكتبوا اكس ناقص جوج ايكالا زيرو. دونك اكس ايكالا دو. اذا شنو المعنى ديالها؟ ان هاد اف سكوند تتنعدم في اكس فاش تساوي جوج. غنحاولوا هنايا نرسموا لا طابل ديالنا. الطابل ديالنا اللي مولفين اكس موان لانفيني بلس لانفيني. هنا غنديروا 2، هنا غنديروا اف سكوند دو اكس، وهنا غنديروا اف دو اكس كيف ديما. دونك هنايا غتنعدم ا دغوات شنو غيكون عندي؟ بوزيتيف، ا غوش غيكون عندي نيجاتيف.
دونك هنايا الا رديتو البال في البوان فاش نديرو الطابل دانفيكسيون، ردوا البال مزيان، راه هنايا تنديرو بحال هكا. دونك شنو غيكون هنايا الا رديتو البال؟ بما انه بوزيتيف شنو غادي نقولوا؟ غادي يكون عندي هكا، غيكون عندي مقعر. الا فاش يكون نيجاتيف كي غيكون عندي محذب. وشنو غيكون عندي هنا الوسط؟ هذه هي البوين دانفليكسيون اللي طلبوا لنا هنا، اي دوني لو بوين دانفليكسيون. دونك هي هذه لو بوين دانفليكسيون اللي غنسميوها اي، لحقاش انفليكسيون دو، وهنا خاصنا نحسبوا اف ديال جوج. هنا اف ديال جوج غنحسبها معاكم. اف ديال جوج اصلا هي غادي نمشيو نحسبوها في الداله الاولى اللي عطاونا، غتعطينا هي 1/2 في 2 هي 1، هي 2 زائد 2 على اكسبونونسيال 2. دونك غتعطينا 2 على اكسبونونسيال 2. غديروها الكالكولاتريس وتعرفوا هنا العدد اللي غادي تعطينا، ماشي مشكل. دونك غادي ندوزو للسؤال رقم 8، هو اخر سؤال كاين في هذا الدرس، كاين في هذا التمرين. غيطلبوا منا تراسي سي دو اف. دونك كيفاش غنديرو نتراسيو سي دو اف؟ غادي ناخذ بابي واحده اخرى بيضاء. ردوا البال معايا دابا مزيان كيفاش غادي نتراسي سي دو اف. دابا الاجزاء ديال التمرين كامله كاينه عندكم في الفيديوهات اللي قبل. غادي نوض انا شنو غادي ندير؟ غادي نجمع بين هاد الاجزاء كاملين هنايا قدامي وغنحطهم لكم، وهكا حتى نتوما في الامتحان في الدفتر ولا في الورقه ديال الامتحان هكا خاصكم تعاملوا. دونك انا غنحاول نجمع هاد التمارين كاملين. دونك عندي هنا 2 عندي هنا 4 سي بون، وعندي هنا 5. دونك انا غادي نحاول نجمع لكم هنايا في هذا الشق اليسار، غنحاول نكتب لكم كاع داكشي اللي خاصونا نعرفو. اول حاجه باش نتراسيو سي دو اف غنحطو حدايا طابل دو فارياسيون. طابل دو فارياسيون سي دو اف كنا لقيناه على هذا الشكل هذا. كنا لقينا بان اف بريم الي بوزيتيف الى عقلتو في السؤال. دونك هنا بلس، دونك هنايا اف كي غتكون بوزيتيف، في موال لانفيني لقينا موال لانفيني، في بلس لانفيني لقينا بلس لانفيني. دونك غادي نجيو دابا هنا لهذا موال لانفيني. شنو لقينا هنا في هذه الجهه اللي فيها موال لانفيني؟ شنو لقينا هنايا؟ فيغ موال لانفيني ديما تكتبوا هذا الشيء. في اتجاه موال لانفيني لقينا بان سي دو اف ادمي برونش بارابوليك. برونش بارابوليك هادشي ضروري تكتبوه في الورقه ديال الوسخ. اكوتي دي زاكس دي زوردوني، يعني المحور الاراتيب فيغ موان لانفيني. دونك ردوا البال لقينا برونش بارابوليك في موان لانفيني. في بلس لانفيني شنو لقينا؟ في بلس لانفيني لقينا بان سي دو اف هنايا لقينا سي دو اف ادمي شنو تتقبل اسامبتوت، اون اسامبتوت اوبليك، ça veut dire تتقبل مقارب لمن ليكواسيون y تتساوي 1/2 زائد 1. لقيناها قبل. دونك غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هذه ونشوفوا كيفاش نتعاملوا مع هذه. اذا الداله في موال لانفيني هادشي اللي كاين، في بلس لانفيني هادشي اللي كاين. حاجه اخرى شنو لقينا لا بوزيسيون، درسنا لا بوزيسيون ديال الداله. لقينا بان البوزيسيون ديال الداله تتقاطع سي دو اف اي y، وهاد y فين تيتقاطعوا اون النقطه سميتها A01. قبل النقطه A01 هكا ديما ديروا الوسخ ديالكم. كاينه سي دو اف اون دوسو، ça veut dire تحت اون دوسو، ومورا هاد النقطه سي دو اف كاينه او ديسو، يعني فوق هاد الدي. انا هادشي كله غنوريه لكم كيفاش نتعاملوا معاه باش نرسمو. حاجه اخرى شنو لقينا بان الداله اف دو اكس اللي تتساوي 0 تتقبل حل ما بين -1 و 0. هذه حتى هي مهمه، حنا نرسموها في الجدول، نرسموها حتى هي في الشكل. شنو لقينا هنايا؟ اخر حاجه لقينا التي، غنكتبو هنا. لقينا معادله المماس اللي تتساوي لنا اش؟
لقيناها تساوي لنا 3 على 2 اكس زائد 1 فقط. هادشي اللي لقينا، هادشي اللي كاين. ولقينا البوين دانفليكسيون ديالنا هي 2 اف دو 2 بوين دانفليكسيون. دونك انا هاد المعلومات هادو اللي عندي هنايا غادي نتخصصي بهم الداله. دونك اول حاجه غادي ندير هي غادي نرسم المنحنى. عندي هنايا اكس وعندي هنايا ايغريك ولا اف دو اكس ولا اللي بغيتو. هنا عندي لوريجين 0 1 2 3. دائما تنرقموا المنحنى ديالنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 1 موان 2 موان 3. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نديروها هي غادي نحاول نرسم معكم بعدا. غنحاول نرسم معكم بعدا، يعني غنشوفوا هنا في موال لانفيني الداله شنو تدير. في موال لانفيني تتقبل برونش اوبليك، ما نهضروش عليه. في بلوس لانفيني حتى نجيو نرسمو. في بلوس لانفيني تتقبل ليا ايغريك. دونك تنشوفوا دائما واش كاينين مستقيمات هما الاولين نرسموهم. دونك باش نرسم هذا المستقيم هذا شنو غندير؟ غنصايب واحد الطابلو اكس ايغريك. دونك مثلا نعوض هنا اكس بالزيرو زيرو، شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني واحد. نعوض اكس مثلا بجوج غتعطيني جوج. اذا غنحاول نرسم اول حاجه غنحاول نرسم هاد ايغريك. هذا هو ايغريك. تقدروا هاد الطابلو هذا اللي فيه ايغريك تقدروا ديروه لهم في الورقه ديال التحرير، ماشي مشكل. هادو تحطوهم في الوسخ ديالكم باش تعرفوا ترسموا. انا نمشي معكم هكا بالترتيب. اول حاجه غنرسموا هاد ايغريك عنده النقطه 0 1. هذه هي النقطه 0 1. النقطه 2 2 ها هي النقطه 2 2 براسك جايه هنا في هاد النقطه. دونك هكا غيجي هذاك ايغريك. هذا المستقيم سميتو ايغريك ولا سموه لينا دي. باردون غنكتب لكم انا هنايا دي. دونك مستقيم سميتو دي. ثاني حاجه عندنا واحد عندنا سي دو اف اي دي. وهذا المستقيم دي كاينه تحت في النقطه. عندنا واحد النقطه سميتها ا. غنحاول نرسم معكم النقطه ا. فين هي النقطه ا؟ هي 0 1. هذه هي النقطه ا. غنكتبوها لهم هكا. عندنا النقطه اي دانفليكسيون هي 2 اف دو 2 اف دو 2 تقدر تجي 2 ها هي. اف دو 2 تجي شي 2 قريبه ل 3 ولا 3. المهم تجي هنايا بريسك هنا. دونك غادي نحاول نديرها هنايا قريبه. حاولوا عافاكم تحسبوها باش تجيكم هنا صحيحه. دونك هذه النقطه اي انا درتها. دونك شنو بقى ليا المماس هو 3 على 2. غادي نجي هنايا ونعاود نرسم لكم طابلو اخر غنحاولوا نديرو فيه المماس. دونك غنديرو هنا اكس وغنديرو ايغريك وغنسميو هذا المماس. نديرو لو تي هكا بين قوسين، تقدروا ديروه حتى هو في الوسخ. دونك هنا ناخذوا النقطه 0 هي اسهل وحده 1. النقطه اج اخر عندنا مثلا ناخذوا النقطه 2. النقطه 2 يمشي 2 مع 2 هي 4 بزاف. لا ناخذوا نقطه 2 ماشي مشكل هي 4. ولا ناخذوا النقطه ناقص 2. ناخذوا النقطه ناقص 2 تمشي 2 مع 2 ناقص 3 زائد 1 هي ناقص 2. ناقص 3 زائد 1 هي ناقص 2. اذا هو هذا. غنجيو نحاولوا نرسموه كذلك حتى هو. غنحاولوا نرسموه. شنو عندنا النقطه 0 1 هي هذه. النقطه ناقص 2 ناقص 2 هي هذه. دونك غنحاولوا نرسموه هنايا. دونك هنا كاين واحد المماس هنا بحال هكا داير. دونك هذا هو المستقيم المماس هو التي. هذا هو التي ديالنا. غنديروه هي هكا صغيور ماشي ضروري نديروه كبير لحقاش غتجي مماس سالح. دونك في هذه النقطه 0 1. دونك شنو غادي نجيو نديرو دابا؟ غنحاولوا نبداو نرسمو حاجه اخرى عندنا ما شرت لكمش ليها. غنحاول ندير اشاره ليها ان اف دو اكس ايكال 0 تتقبل حل ما بين ناقص 1 و 0. حل ما بين ناقص 1 و 0. فينها ناقص 1 و 0؟ ها هي ناقص 1 و 0. دونك هنا ما بين هذه وهذه تتقبل حل، يعني الداله غدوز من هنا ما بين ناقص 1 و 0. هذا هو المعنى ديالها. من هنا غدوز الداله. دونك غادي نبداو الرسم ديال الداله. دونك الا رديتو البال عندنا شنو عندنا من موال لانفيني. شنو عندها؟ برونش بارابوليك فيغ لي زوردوني. هذا هو لاكس دي زوردوني هو الاراتيب. هنايا في موال لانفيني ديال الاراتيب
وفي موان لانفيني عندها فرع شل جامي. هكا تيجي فرع شل جامي هكا، الاراتيب ها هو فرع شل جامي يجي معاه هكا. وفين تتمشي طالعه، تتبقى طالعه، هي طالعه فين غادا تتقطع ليا في الزيرو. ها هي تتقطع ليا في النقطه ما بين نقطه ناقص واحد زيرو، راه درنا هذه في مبرهنات القيم الوسيطيه، وتتقطعها هنا وتطلع حتى لفين، حتى لهنا، حتى لهاد النقطه زيرو واحد. في النقطه زيرو واحد شنو عندها؟ في النقطه زيرو واحد عندها التقاطع ما بين اش، في النقطه زيرو واحد عندها التقاطع بين سي وهاد الدي هذا. دونك ها هو سي و دي تيتقاطعوا في النقطه زيرو واحد، في هاد النقطه اللي سميناها. دونك هنا تيتقاطعوا. وشنو كاينه قبل هاد النقطه زيرو واحد؟ قبل هاد النقطه اللي هي زيرو واحد لهاد الجهه كاينه الداله اون دوسو تحت من دي، ولكن مورا هاد النقطه اللي هي زيرو واحد غتولي الداله اون دوسو، غتولي فوق دي. هي طلعت ولات فوق دي، غادي تطلع هاد الداله حتى لفين؟ حتى النقطه ديال لانفليكسيون، وغادي تهبط تمشي مقاربه. ها هانتوما هنا فرع شل جامي في اتجاه محور الاراتيب في موان لانفيني، ها هو فرع شل جامي درناه. بقات غادا هنا عندنا اف دو اكس ايكالا زيرو، تتقبل حل ما بين ناقص واحد وزيرو، دونك غدوز من لهنا غادي تقطع هذا المستقيم دي في النقطه زيرو واحد اللي هي النقطه ها هي قطعاتو. هنايا قبل هاد النقطه زيرو واحد ها هي السي كانت تحت الدي، مورا النقطه زيرو واحد ها هي السي ولات فوق الدي، ها هي ولات فوق منه. موراها فين تتمشي حتى قلنا ها هي البوين دانفليكسيون. ها هي عندنا الاي، البوين دانفليكسيون هي نقطه الانعطاف، تتوصل لنقطه الانعطاف تتعاود يعني تدير انعطاف وتتمشي فيغ بلوس لانفيني. ها هو في بلوس لانفيني ديالها تتمشي مقاربه ادمي اسامبتوت اوبليك في ايغريك، تتمشي مقاربه لهذا الدي اللي هو ايغريك. ها هي فين مقاربه ليه. يعني تنتمنى تكونوا تبعتوا المراحل ديال هذا التمرين. هذا تمرين مهم جدا، وقفنا عليه فيه بزاف ديال الحوايج خدمناهم، يعني اف بريم وبرهانات القيم الوسيطيه، خدمنا على الانعطاف الى اخره. تنتمنى تكونوا استفدتوا. غادي نحط لكم في صندوق الوصف كل ما يمكن تفهموا خصكم تعرفوا على ليكسبونونسيال لي ليميت ديالها وكل شيء. شكرا لكم على التتبع.